بعد ما عملت الستوب ليست بتاعتي اقدر اكسكلود الكلام اللي محطوط في الستوب ليست دوت من الديكشنري بتاعي. خلاص ده كلام مستخدم، مش لازم بقى، مش هيفرق معايا في الريتريفل سيستم بتاعي، او يعني في الكويري اللي داخله مش هتختلف في حاجه. لكن هو بيقولك يعني ان الترند is away from doing this. بيحاولوا ان هم يعملوا indexing برضو للstop words. Most web search engines index stop words. Normalization للterms. التوكن normalization هو process of canonicalizing التوكنز. يعني ايه canonicalizing؟ يعني انا برجع التوكنز لأصلها، فهي هتماتش مع اي term يكون شبهها despite ان هيكون في difference كبير. يعني ايه؟ يعني كلمة زي interesting اصلها interest. النورماليزيشن فكرته ان انا اخلي interesting تماتش مع interest، يعني ارجع الكلمة لاصلها بحيث ان هي تماتش حتى لو في اختلافات في الكلمة. يعني ان انا حطيت هنا ايه في الانترستنج، حطيت ing فهي مختلفة عن interest. لكن فكرة النورماليزيشن ان انا اخليهم يماتشوا مع بعض. طيب هعمل كده ازاي؟ عن طريق الايكوفالنس كلاسز. ازاي برضو؟ الايكوفالنس كلاسز امثله عليها ان انا بشيل البيريودز من الكلمه زي u.s.a. و USA. لا هما الاثنين هيماتشوا مع USA. هشيل كمان الهايفنز anti discriminatory اللي فيها هايفن اللي فيها داش يعني، واللي ما فيهاش هيماتشوا هما الاثنين مع anti discriminatory اللي ما فيهاش داش. كمان في denormalization بالنسبة للترم. بالنسبة لللانجوج بقى الاكسون بتاعت الفرنش غيزومي وغيزومي، دي فيها اكسون ودي ما فيهاش. الاثنين برضو محتاجين ان هما يماتشوا مع بعض. الاملاوتس في الجيرمن في مش عارف ان هما النقطتين اللي على اليو دول، يعني دي توبنجن وتوبنجن. النقطتين اللي على اليو دي اكيد يعني هتفرق في الجيرمن، يعني ما اعرفش المفروض الجيرمن بيبقى ازاي يعني، بس يعني المفروض الاثنين دول يبقوا equivalent. طيب ايه هو ال important criterion اللي انا بشتغل عليه علشان اعمل normalization؟ هي how are users like to write their queries for these words. اليوزرز بيحبوا يكتبوا الكويريز بتاعتهم بالنسبة للكلام ده ازاي؟ هل اليوزر بيكتبها باكسون ولا من غير اكسون؟ بيكتبها بأملاوت ولا من غير أملاوت؟ بيحط هايفنز ولا لا؟ كده المعيار بتاعي اليوزر بيكتبها ازاي. ف كمان في normalization للديت فورمز. يعني الجابانيز بيكتبوها 7 وبعد كده السيمبل ده اللي هو اللي شبه السلم ده وبعد كده 30 وبعد كده السيمبل ده، والتشاينيز بيكتبوها 7/30. فعمل normalization للاتنين دول ان هما يكونوا قد بعض ازاي. طيب بيقولك التوكنايزيشن والنورماليزيشن بيعتمدوا على اللانجوج المستخدم. هنا في important note بس بيقولك ان انت محتاج تعمل normalize للإندكس تكست وكمان للكويري تيرمز. يعني انا لما باجي اعمل normalization بعمله على الدوكيومنتس اللي عندي اللي انا حاططها في الداتابيس اللي بعمل لها indexing، وكمان على الكويري اللي داخل لي كانبوت من اليوزر. الكيس فولدنج. الكيس فولدنج هو ان انا بريديوس اللترز للور كيس، يعني بخليهم كلهم سمول يعني حروف صغيره مش كابيتال. ليه؟ لان اليوزر بيستخدم اللور كيس اكتر من من الكابيتاليزيشن. يعني مثلا في جوجل اكزامبل هنا بيقول لك لو انت دخلت كويري زي c.a.t. فدي لما يحصل عليها normalization ان انا هشيل منها البيريد، هشيل منها الدوتس دي، وهشيل كمان وهعمل كيس فولدنج هخليها small letters مش capital، هتبقى cat. فاللي هيطلع لي الريزلت اللي هتطلع لي على الكات اللي هي القطه، مش هتطلع لي بقى على caterpillar incorporation اللي انت كنت قاصدها بال c.a.t. في كمان alternative للequivalence classes. ممكن انا اعمل asymmetric expansion. انتوا عارفين equivalence classes قلنا ان هي ايه؟ لو لو مثلا u.s.a. و USA الاتنين دول يماتشوا مع بعض،
ماشي، من الكلام اللي هو يكون فيه hyphens او periods او اكسون، الحاجات دي كلها تماتش مع اللي ما فيهاش. في alternative كمان ان انت تعمل asymmetric expansion، يعني ان هو لو اليوزر مدخل لي ويندو فانا هطلع له الريزلتس بيزد على ويندو وويندوز باس. طب لو هو مدخل لي ويندوز، لا انا هطلع له بقى كمان لو فيها كابيتال دبليو ويندوز وويندوز وويندو. طب لو مدخل لي ويندوز كابيتال يبقى هو قصده ويندوز كابيتال. الثيزوري والساوندكس. الثيزوري والساوندكس دول اللي هو الثيزوري مرادفات الكلام، والساوندكس اللي هو الصوتيات. هي فكرتها ان انت تهاندل السينونيمز اللي هي برضو المفردات يعني، والهومينيمز اللي هي الصوتيات. سينونيمز زي ايه؟ زي كار واوتوموبايل، نفس المعنى. هومينيمز زي color بالاو بس وcolor باو يو، دول اتنين نفس المعنى، سوري يعني نفس الكلمة بس الكتابة مختلفة وليها برضو نفس الصوت يعني. طيب ايه الحل في حاجة زي كده؟ ان انا استخدم equivalence class. equivalence class دي تشتغل ازاي؟ ان انا هاندكس automobile under car. automobile يعني دي كلمة على بعضها، cars لا car dash automobile، دي كلمة واحدة يعني. وهاندكس برضو car بالنسبة لكار اوتوموبايل، فلو هو بيسيرش على كار يطلع له كار او اوتوموبايل، ونفس الكلام بيسيرش على الاوتوموبايل يطلع له كار او اوتوموبايل. او ان انا اعمل expand للكويري، نفس الفكره برضه، ان انا ايه لو الكويري فيها اوتوموبايل بصلي على الاندكس بتاع او البوستنج ليست بتاعت اوتوموبايل والبوستنج ليست بتاعت كار. طب السبيلنج ميستيكس دي بقى بتبقى بيزد على الساوندكس، دي برضو بنعمل فيها equivalence classes على الفوناتيك heuristics، بس هنشوفها يعني مش اللكتشر دي، lectures بعد كده. الليميتايزيشن. ايه الليميتايزيشن؟ ان انا بريديوس الفاريانت فورمز للبيس فورم، يعني انا برجع الكلمه لاصلها. برجع الكلمه لاصلها يعني ايه؟ يعني am و are و is اصلهم ايه؟ be. car و cars و car apostrophe s و cars apostrophe اصلهم car. فالليميتايزيشن هو بيعمل proper reduction للديكشنري head word form، يعني بيرجع كلمة أصلها. زي الاكزامبل ده اللي هو the boys cars are different colors. البوي هتبقى ايه يعني؟ هتبقى the boys دي هتبقى boy، cars هتبقى car، are هتبقى be، different colors هتبقى color. طيب الستامينج مش الليميتايزيشن، الستامينج مختلف عن الليميتايزيشن. الستامينج ان انا بعمل affixed chopping، يعني انا بشيل الزيادات من الكلمه. كلمه automate automatic automation كلهم هيبقوا reduced لاوتومات. الليميتايزيشن ان انا برجع الكلمه لاصلها، لكن الستامينج ان انا بشيل الزيادات من الكلمه. فممكن نشوف اللي هو الاكزامبل ده يعني. بيقولك for example compressed and compression are both accepted as equivalent to compressed. فبعد الستامينج هتبقى عاملة ازاي؟ هتبقى for example هتبقى هشيل الاي، compressed و compression هما اتنين هيبقوا compress. or حتى or شال منها الاي بقت r. both accepted بقت accept. equivalent equivalent to compressed to compressed. البورترز algorithm هو اشهر algorithm للستامينج بتاع الانجليش لانجوج. طب ايه هي الرولز بتاعت بورتر دي؟ بيقولك انت لو لقيت SSES خليها SS، يعني كلمة زي caresses هتبقى caress، احنا شلنا ES اللي في الاخر. طيب لو النهاية بتاعتي اخرها IES هخليها I. ponies هتبقى pony. طب SS هخليها زي هسيبها زي ما هي SS. caress caress. طب S بس هشيلها cats cat. لو كلمة اخرها اشنون هخليها eight، لو كلمة اخرها شنون هخليها شن.